الرسول صلى الله عليه وسلم إلا مذموما مقتولا. وهكذا بشكل أقوال السلف الصالح والحكماء والرجال، إنها كلمة ينفر من لفظها طباع الأسوياء الأنبياء، فكيف بنتيجتها وأثرها إليه؟ وإن فؤاد السوي ليأبى أن يميل إلى الأذى، لأنه من طباع الأفاعي والعقائد، أعاذنا الله وإياكم من ذلك. ثم إن مفهوم كف الأذى عباد الله أعم من أن يكون منحصرا في نفس من يسلك منه الأذى وحسب، بل إنه لينكشف معناه ليعم كل من يستطيع كف هذا الغير عن الناس، وإن كان بإزالة الأذى عن الطريق. ففي الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، وأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياة شعبة من الإيمان. وقد نص بعض أهل العلم أنه إذا كان هذا الفضل في إزالة الأذى عن الطريق، فإن إزالته عن القلوب أعظم فضلا. وكما أن الأذى يكون بالقول أو بالفعل، فإنه كذلك يكون بالامتناع عن القول أو الفعل، إذا كان فيهما إحقاق حق لأحد أو إبطال باطل. لما رواه البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. فقال رجل: يا رسول الله، أنصره إذا كان مظلوما، أفرأيت إذا كان ظالما كيف أنصره؟ قال: تحجزه أو تمنعه من الظلم، فإن ذلك نصر. إنه لا ينتهي الأذى إلا النفوس الصغيرة، لأنها لا تؤمن بالله طاعة، وإن أشجع الناس من كان جبانا عن الأذى، وأجبل الناس من كان جريئا عليه. وإن المرء العاقل هو الذي يحتمل أذى الناس، لكنه لا يرتكبه تجاهه. ولو أن كل واحد منا استحضر أن يلين الأذى الذي يرتكبه تجاه الآخرين بنفس الميزان الذي يزن به الأذى الذي يلقاه هو نفسه من الآخرين، لانحصر الأذى بين الناس دون غير. ألا ويل لمن ولي الصحائف بأذية الآخرين، ويل له ثم ويل له، فيوم التغابن ستشهر صحيفة إفلاسه لينقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. فما أحوجنا جميعا أن نكون من الراشدين لا من المفلسين. وإنه لا يعمل بما ذلك، فليحذر المرء فابدا من أن يوجب لله يذكر بما يؤذي غيره وبما يضر ولا ينفع، وأن يمسك كف يده ليبسط راحته لكل مصافح مسالم، لا يبطش بها ولا ينكرها إلى ما يغضب الله مولاه. في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقد قدم اللسان في الحديث على اليد، مع أن اليد أقوى جسديا، لأن شرط اللسان له قول معنوي ونفسي وأملي يقوم شرط اليد الآمن. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: إن بعض الناس لا تراه إلا منتقدا، ينسى حسنات الطوائف والأجناس ويذكر مكارمهم، مثل الذباب يطلب موضع النور والسلامة ويقع على الملك والأذى، وهذا من رداءة النفوس وفساد المزاج. فيا خيبة امرئ انفض الناس من حولك هربا من خطوات لسانه ومطالب يده، ويا فوز امرئ لم يؤذي نفسه ولم يؤذي جاره ولم يؤذي قريبا أو يجر مجروحا إلى مسلم، مستحضرا حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه: اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، لا إله إلا أنت، رب كل شيء ومليكه، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أختلف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. رواه الترمذي. ألا إن الرابح من كف لسانه عن الغيبة والنميمة والهمز واللمز، وسلم يده من الأذى وطهر
والشماتة النار أو التأويل والتأويل المؤمن من قتل على الأسف ووسع عنه هذا وكفى وقال आगे पीछे नहीं लगा